من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. لله تكبير تكبير. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام وقال لهم خزنتها سلام وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام
وقال لهم خزنتها سلام عليكم طيبتم فادخلوها خالدين. الله ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ إيدي شعبان امتدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. لله تكبير لله تكبير. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ بارك الله في حياتك وصوتك. وقال لهم خزنتها سلام. وقال لهم خزنتها سلام. وقال لهم خزنتها سلام. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. لله تكبير، لله تكبير. شيخ قاری عیدی شعبان، ما شاء الله. ما شاء الله يا شيخ، بارك الله. وقال لهم خزنتها سلام. وقال لهم خزنتها سلام. يا سلام، الله أكبر. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله، ناس الحارة. يا الله، الله أكبر. عبد الناس الحارة، ما شاء الله حبيبي، ما شاء الله، ما شاء الله. ما شاء الله، ما شاء الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. الله أكبر، لله تكبير. فنعم أجر العاملين. ما شاء الله، ما شاء الله. فنعم أجر العاملين. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم
في هذا الزمان. ما شاء الله. وقال لهم خزنتها سلام. وقال لهم خزنتها سلام. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. لله تكبير. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في حياتي، بارك الله في عمري. ما شاء الله يا شيخ. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. جميل جميل يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الله. وقيل الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. لله تكبير. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
لله تكبير تكبير ما شاء الله ما شاء الله أحسن وقضي بينهم بالحق الله أي حق لله وقيل الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ الله تمام. وقيل الحمد لله رب العالمين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الله أكبر لله تكبير تكبير